صغير من هكا يسموه شاب كاكي اللي كنتوا تسمعوا في الاغنية تاعو تاع دوكا. حبيت نقول لك صباح الخير كاكي. صباح الخير خويا العزيز. كاكي، قول لي هذه الاغنيه شحال عندهم اللي خرجت لي هذه الاغنيه، اللي الكليب تاع هذه الاغنيه؟ الاغنية ça fait دوك واحد 3 mois ملي خرجتها. 3 mois. 3 mois، 2 mois et demi هكذاك. خادم déjà des titres ولا خادم غير هذه؟ bien sûr، خادم مع مصطفى 62، خادم مع امير لاكولو نحيوه. الله يبارك. الله يسلمك. واش خدمت مع امين لاكولوم؟ bon، خدمت le titre تاع مين جات في la chanson الاخرانية مع امير لاكولوم، خدمت شغل تاع مقواني راني مدمر، مقواني راني مها. تسمى وهران. وهران، خدمت وهران direct، وهران direct. خدمت وهران direct. مع تعاملت كاتب كلمات؟ toujours امين لاكولوم، موزع امين لاكولوم، كلش هو. عند 62 مع تعاملت؟ مع مصطفى 62، كاتب الحان نبيل بارولي. نبيل اللي نحيوه بالمناسبه، نبيل بارولي. نبيل بارولي c'est بارولي اللي كان خدم مع هواري منار، كان خدم معاه بزاف. الله يرحمه، مع هواري. كما يقولوا cette conversation، قاعدة هذه حلوة بنينه. عدوله وليدي، c'est mon fils. نقولها هذيك على قلت انت هذيك، انا نقولها. معليش نقولها، تقولها انت ولا انا كيف كيف. non، parce que قلت لهم غادي نقول لكم un secret وعندي une surprise. le secret c'est نصر الدين البليدي. نصر الدين البليدي c'est le papa de شاب عدوله. ونزيد نقول لكم حاجة واحدة اخرى، عدوله خالو ربح درياسه. خالي انا ماشي. خال، ايوا voilà. درياسه خالي انا. وربح درياسه خالو هو. و la surprise هو ان محمد سمير خرج من الدار وجا عندنا من البليده، هذاك هو. لا، جينا من البليده. ها باغي. جينا كاع من البليده. مازال. وصلنا في بوفاري. ايوا تما ميمو داير. ما جينا نصيبوا البلاصة هذه، حتى ضربنا زوج تورنات ولا ثلاثة وحنا ندور نحاوموا على المضرب. مرحبا، c'est un plaisir، وان شاء الله هذه اذاعة جو، ان شاء الله تكون علينا فيها الخير. ان شاء الله يا ربي. والمستمعين تاعها ان شاء الله نحيوهم بزاف بزاف، اللي يسمعوا فينا واللي يشرفونا الاستماع. وحنا ماناش، حنا جينا كصدفه. Ouais, voilà, c'est une surprise pour moi، ولا c'est une surprise. انا لو كان قعدت ماشي محل الاذاعة هذه ما نعرفهاش. على بالي، على بالي، باينة. هذه جات صدفة والحمد لله. هذه la première radio digitale في l'Algérie، باش نكون بعلم لكم، parce que حنا ماناش sur les ondes، حنايا c'est une application تيليشارج sur Play Store وتيليشارجي، وتقدر même كيما تراطي l'émission تقدر تشوفها sur YouTube، تقدر تشوفها sur Instagram، تقدر تشوفها sur les réseaux. حاجة مليحة هذه، هذا كما قالوا الشبكة العنكبوتية راهي تكزيستي دركا، هاي تلحقنا وتوصلنا ولينا الناس اللي اميال، des milliards de kilomètres يقدر تكسر معاه، شغل لك تكسر معاه قاعد قاعد قدامك، oui. هذه حاجة تشرف وحاجه عظيمة اللي لحقت لنا التواصل الاجتماعي. هذا انا ماذا بيا نوجه نصيحة، نوجه نصيحه: هذا التواصل الاجتماعي يندار باش يستفادوا منه الناس، يستفادوا منه الناس، ماشي يغيظوا الناس ويبكيوا ناس ويجرحوا ناس ويحقروا ناس. لا لا، يجعلنا التواصل الاجتماعي. الله لا يجعلنا نظلموا واحد. justement. احنا نحبوا. انا غير وصية برك هذه. حنايا الحمد لله احنا نحبوا الناس، نحبوا الموسيقى، وعلى بالك جميع اللي يحب الموسيقى يكون حنين. جاب لي ربي انايا على صحاب الموسيقى ما يديروش التاويل. تشت واحد لعب موسيقى ولا فنان دار تاويل؟ فنان ضعيف بزاف. فنان ضعيف، فنان parce que يخدم ب les sentiments. فنان حساس. ouais، c'est pour يحس بالناس، بصح الناس ما تحسش به. يقول لك كلا هو كلا دراهمو، mais سقسيك كيفاش كلا دراهمو؟ زعما ياكل مليار وحده؟ ما كاش منها. بصح الناس تقول لك هو يدخل حومته يعرف اللي حومته ما عندوش هاك، يعرف اللي la plupart انا اللي نعرفهم كاع مسربين دراهم ولا حومتهم كاع. لازم الفنان يكون حنين. لازم يكون حنين. لازم يكون حنين الفنان، لازم. هذيك اللي عندك الناس اللي ما فهمتهاش، اللي الناس اللي حبت شغل كيفاش نقولوا حنايا، حنا حبينا نقول لهم باللي ودي l'artiste حساس، l'artiste اللي انتم تقولوا باللي زعما وتشوفوا في l'image تاعو تاع الملاهي وكذا، هذاك ماهوش هذاك، هذيك هذيك l'image. شي l'image. حنا جينا لهنا، انا جو راديو هذه l'émission دايرها spéciale pour باش نوري l'image الصحيحة تاع l'artiste، parce que الناس تجي، parce que حنا ماناش نجوز غير الموسيقى موسيقى موسيقى، c'est rien كي تجوز موسيقى موسيقى، mais كي تجيب l'artiste يحكي لك على واش جوز واش دار وكاع. انت تعرف بلي هذاك الانسان ماشي commerçant باش تقول له ما دارش دراهم. La plupart يقول لهم انت ما ديرش دراهم بكري. Oui كانوا دراهم. عارف المثل اللي يقولوه بكري؟ Oui. فنان. Oui. صار له كي الشمعة يضوي على الناس oui. ويحرق في روحه. هذاك هي. الله يعطيك الصحة، والله يعطيك الصحة. شمعة شد الشمعة تشعل شمعة. Bon يضوي على الناس ويحرق في روحه. شو دورنا اكيد دورنا على الدولة ودورنا الشيخنا نصر الدين البليدي محمد سمير. نعاود نولي لك نقول لك محمد سمير عندك بون ما بنتش في ال marché، soit لاعب موسيقى ou bien فن chant، في زوج ما بنتش فيهم. محمد الغيبة هذه علاش الغيبة هذه؟ C'est des séquences dans cette vie. La غالب j'étais malade. Oui, على بالنا. Bien sûr. C'est pour ça. هذا هو السبب. محمد سيبري كان عيان بزاف، اللي حنا كاين مجموعة كبيرة من الفنانين اللي زاروه، كاين غير الفنانين اللي زاروه. محمد بغيت نسقسيك، جاز لك جا شاف كاش مسؤول في الدار؟ ما جا حتى واحد، شغل ما درت والو. لا الفنانين oui. فنانين كنا نشوفوهم. ما كان حتى مسؤول. حتى مسؤول ما شاف فيك. لا. يعطيكم الصحة يا المسؤول اللي كنتوا في هذاك الوقت اللي ما جيتوش زرتوا محمد سامر. ما زرتوش بزاف فنانين، بصح انا على بالي بلي كاينه حاجة، كاين الرب، هذاك هو اللي هذاك هو اللي يجيب الحق. وما احنا ما تكلنا ماشي question تاع تطول ولا mais يطلعوا له ال moral. كي يجيك واحد يجيك مسؤول شغل هما قيمك باللي خدمت عندهم، خدمت معاهم، خدمت مع الونسي، خدمت معاهم كاع. Bien sûr bien sûr. والله لا عيب عيب وعيب وعيب واحد كيما محمد سمير يمرض ومرض وكان طول في المرض تاعو، ماشي قال شهر ولا شهرين، قال طاح شهر ولا شهرين ولا شحال قعدت فراش محمد؟ 3 ans. عمرك باللي شنو 3 ans؟ 3 ans من مش من عام حتى من 2016 وقيلا 2017 2017 2020 من 2017 ل 2020 المسؤول اللي كان من 2017 ل 2020 اللي كان مسؤول، انا pour moi ما يكونش قدها، ما كانش قدها، ما كانش قدها، parce que واحد كيما محمد سمير ما تروحش تزورو. انا يا pour moi ما على باليش، ما فهمتش كيفاش نقول، والله العظيم des fois غير شكون نتحسر، فاهم، نتحسر على ناس هكذايا. تشوف des fois تشوف واحد bon محمد برغم مزية جا لاباس عليه ويحبوه ناس في بليده وما يخصو حتى حاجة من côté. انا بانت لي عادي oui parce que ماشي انا الاول، ماشي انا الاول. احمد وهبي الله يرحمه راه بزاف des artistes ماشي غير انا. Donc شفتها عادي من الباب عادي. Mais حنا بينا نقول لهم يا ودي ماهيش عادي، pour nous ماهيش عادي، خلاص انتم عودتونا عليها، هي ماهيش عادي. ما عودونا عليها bien. عدوله نعطوك كلمة parce que رانا سارقين وقت الناس، وقت الناس. عدوله قول لي عدوله، انت باش وليت تغني est-ce que باك هي اصلا ما حصلت بك على بالك، parce que انت باباك جدك ياك هكذايا، باباك جدك شغل وليدك سير راح تروح لها وليدك. تنجم تقول باللي احنا عائلة فنية من الخال البابات، الحمد لله. بصح راك تعرف تاع الاسم نقي، واحد خدم روحه بشوية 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 حتى جبناها. ودوك عندك حاجة جديدة، عندنا غنية جديدة ان شاء الله رانا نوجدوا فيها حاجة نقية ان شاء الله، نسمعوها المستمعين تاعنا، جبناها اليوم راهي عندك علي. حاجة شابه ان شاء الله اخويا الياس. ان شاء الله استديو تاع عمر خويا اوماكس شفيق pianiste، حاجة شابه ان شاء الله تعجبك. كلمات شيخ الناير. انا ركزت على الكلمات. محمد عبد القادر الناير نذكروه. عبد القادر الناير نشكروه بالمناسبة. عبد القادر الناير هو صاحب محمد سمير بزاف، حبيبنا وخونا ونسالوا عليه على كل حال، وحاجه عظيمة كلامه. محمد ما تمركش بلي كلامه شغل تاع les Algériens واجب لي ربي ياك. Même يكتب حاجة مليحة. لا هو عاشر بزاف هنا في الجزائر، وعاش بزاف في الجزائر هنا، اللي ولات عنده شغل اللهجة، عنده الرويحه الجزائرية، عنده اللهجة هو يعرف كلمة، يعرف الشعراء، وهو même كيأدي مليح. يغني مليح، هو يغني. شفتو انا صارت له معاه كادر سوناكوم، عبد القادر سوناكوم اللي نحيوه بالمناسبة، الشيخ كان كادر سوناكوم اللي مد بزاف للراي. حطم قلبي وضاعت لي سوارة، في رمشة عين دارت ال départ، كل شي راح بالليلة ونهارة، صاري وتعبي شكون يعوضهم لي. حطم قلبي وضاعت لي سوارة، في رمشة عين دارت ال départ، كل شي راح بالليلة ونهارة، صاري وتعبي شكون يعوضهم لي. دوك تعرفي انت كنت تكتب وحدك بكري جميل ربي؟ لا ولا محمد؟ لا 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 لا. كنت مع وقت محمد عنقر لا الله يرحمه. الله يرحمه محمد. انا اغاني تاعي كاع تاع نور الدين بالغالي. نور الدين بالغالي، نور الدين بالغالي مازال عايش؟ مازال عايش. الله يطول في عمره. نبكي على الراي اللي ما كاش هي الاولى. هي الاولى هذيك le succès. هذيك كنت نقرا في ال lycée محمد، هذيك كنت 87 normalement. لا لا 89. 89 oui 89 كنت نقرا في ال lycée، كنت كان ذاك وقت حسني وقتها ياك. حسني كان بدا قلع. كان بدا يبان. بدا يبان. داير كي سجلت انا الالبوم هذاك عاود لي trois chansons الله يرحمه. واش عاود لك؟ عاود نبكي على الراي ما نحكي ما نشكي وكاتبه. كاتبه. كان داير فينا حاله محمد، كان داير فينا حاله حسني صح. حسني الله يرحمه. كان ثاني polyphone نعطيهم قتله. les polyphones غير اللي خرجوا. انا كنت انا نخرج يعاود لي ولا polyphone يخرج يعاود له ولا après جا نصرو. oui نصرو c'est un bon ami على كل حال نحيوه، c'est un très bon ami. بدا la génération تاع نصرو يسمى حسني، il a eu l'équilibre entre نصرو وحسني. لقى concurrent، لقى واحد يلعب معاه، لقى واحد concurrent. نسى Alger ودار من جالي من هيك ولا مع نصرو، مع شفنا نصرو. لا c'était هما c'était quoi، c'était l'éditeur اللي كان بوعلام. بوعلام ديسكو ماغرب مع محمد، مع محمد سانكريبان، مع سانكريبان هما كانوا يسمى concurrence. سانكريبان دا نصرو كان من السعادة معاهم صاحب سيد احمد حفصي. ايه سيد احمد، سيد احمد حفصي، كان حفصي كان l'Étoile جيلالي. كان جيلالي Fraternel، كان جيلالي Fraternel، وكان l'Étoile d'or، وكان l'Étoile d'or. واش يقولوا له؟ كان هذاك اللي دار contre الخارج، كان كاتب الله يرحمه سلطانه، كاتب كان سلطانه، كان سلطانه. ابراهيم بتاعنا الحاج تاع حاج يوسف، حاج يوسف سلطانه. كانوا يديروا la concurrence، كانت بيناتهم contre les éditeurs، وكانت الخدمة كانت في السمانه يخرجوا 3 4 كاسيت جدد. كان حسني كان صباح واحدة صباح عشية الله يرحمه على كل حال. كانت حلوة، كانت حلوة محمد، كانت حلوة، كانت mais y avait la création. عاودت له انت حسني، عاودت له غنى live. نعطيك واحد، نعطيك واحد، عاود واحد الاغنية دار لي محمد سوكالو تما. محمد سوكالو معود لي داير cover تاع حسني الله يرحمه، هي محطوطة تما في الاخر. ما بيتي وجدنا المخرج وجدنا الاغنية. اسمع تحسني l'essentiel. كان هذا كان خطا parce que محمد سوكال غنى بزاف و اغنية هي تزوجت داتها immigré، تزوجت داتها immigré normalement، تزوجت داتها immigré. حسني هذه. voilà هذه اطلع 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 اطلع. غنيها ثقيلة. ايوا هو غناها هذا لعبها شوية خفيفة 2021. نعم تاع دوكا، الوقت تاع دوكا لعبها بالموسيقى تاع دوكا. mais حسني اللي لعبها معها سانتي عباك شكون ما على باليش. حسين حسين. حسين هو اللي لعبها مع. عطينا رايك في حسين شريط. عطينا رايك في l'arrangement تاع محمد سوكال. محمد عشان نسمع c'est beau. هو كان زميل تاعك كان يخدم معك محمد ثاني كان. نعم كان الليل خدم معنا الليل بزاف محمد. وشوفنا l'arrangement اللي داروا، هو يارونجي في الدار، يقعد في الدار يارونجي بعد يرفد ال projet تاعو ويروح للاستوديو يميكسي يحط ال chant يميكسي. Mixé عند بدر، بدري ثاني نحييه بالمناسبه، اللي عطانا mix شباب، ثاني عطالو mix شباب. بدري خونا. بدري خونا. بدري. بدري خونا. تاع ولاد فايت. Ouais، تاع ابراهيم. ابراهيم. اسمع، عطيني اغنية تاع محمد سمير قادوريس، اي محطوطة واجدة تما. محمد سمير قادوريس، هذيك تاع ايامات الياسمينه، ايامات الباجو. الكريروم، الكريروم، حاج برويطه. كانت حاكمه. قول لي، قولها هنا هنا، قول لي. درك جزنا على الياسمينه. نهضروا عليه. كنا نهضروا عليها. فكرت الايامات. حسن. كانت دخلها بال tapis rouge، كانت دخلها بال tapis rouge. 18. 18، oui. كان ذاك الوقت كان سعيدي، كان دخل مسعيده، كان حسن في الطوب، كان سيدي احمد الحراشي. عاقل الله يرحمه. كعاقل الله يرحمه، كان عاقل. محفوظ. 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 خلدون. خلدون الله، خلدون الله يذكره على خير. حسني الصغير الله يرحمه. شبه الزهوانيه الصغيره. الزهوانيه الصغيره. كانوا بزاف، كان حميده. حميده. كادر جابوني. سميرة لورانس. كادر جابوني كان مازال ما بداش. سميرة بدات ثم سميرة. سميرة لورانس موراه. قادر جابوني بدا معايا في المرجان 98. 98. بدا معايا في المرجان، كان يقرا. كان يقرا، voilà، كان صغير قادر. جابوه لي للمرجان. رضا طلياني، كانوا كاع صغار هذو. بدا معايا في رضا كان يتعلم عند رضا كان معايا musicien، رضا كان معايا musicien في المادريغال. Oui. كان معايا musicien في المادريغال رضا طلياني. Enfin, c'était. Mais c'était beau. C'était beau, c'était joli, c'était. Bon, c'était la nouvelle génération اللي كانت جاية. Oui. كانت جاية. Oui. Mais كانت تشبه. Non، داو علينا. داو علينا، بقاو في هذيك الوتيرة طالعين علينا. Oui. Enfin نجحوا. Ça fait plaisir. Oui. Ça fait plaisir. Ça fait plaisir نجحوا. Surtout نعتبرهم انا ولادي. محمد، لعبت انت هذه الموسيقى؟ لعبت وغنيت؟ اللي arrangé ت. Arrangé تها. En 98 هذاك c'était le live. Le live. Est-ce que كنت تشيك فيها بلي دير ال buzz؟ Non. والو. Je savais pas. بعد من تما. لعبنا. كروشات. حبينا نديروا حاجه، كروشات. كروشات تما. C'était المرة الاولى غنيت تما في هذا le premier غنيت. هنا c'est la première. La première غنيت. Déjà la chanson كانت succès. Ouais. Bien sûr. اغنية كانت خرجت. كانت خرجت. بارباس. Ouais. ال groupe de بارباس كان دارت succès كبير. Mais تبع les voix اللي دخلوا في l'aigu، كاين واحد رايح ما رايح في ال grave وحسن. ما كانش 98، ما كانش ثلاثة رجال يغنوا. Voilà. درنا حنا trio choc 99، شاب خالد دار un deux trois soleil. Un deux trois soleil، oui، voilà. واش نقول، الكلمة الاخيره، كاكي انت نعاودوا نعرضوك معنا parce que جاو الكبار هنايا والله غالب كانت مشكل تاع الطريق وكاع. واش تقول لنا كاكي؟ نقول لك merci beaucoup علي، ça fait plaisir راني مع محمد سمير، عمي عز الدين درياسه، شاب عدول اخويا، شرف ليا والحمد لله جازت مليحة l'émission هذه و ça fait plaisir. جو راديو، أول راديو digital في الجزائر. تبعونا على l'application ديالنا جو راديو ولا على الموقع الإلكتروني www.jo.radio.